بعد ما وجدت ال RX وال RY أعوضهم بالمعادلة اللي تقول R يساوي تحت الجذر RX تربيع زائد RY تربيع، هذه 4، هذه -2 تربيع، راح أجمعهم تحت الجذر 20 متر، ويطلع لي R يساوي مقدار المحصلة 4.5 متر. الاتجاه للزاوية بالنسبة للR، عوض القانون تان ثيتا يساوي لي R باتجاه الواي R باتجاه الإكس، عندي -2 على 4 يساوي لي -نص، وآخذ الثيتا راح يساوي لي تان انفرس النصف راح يساوي لي -27. هنايا الثيتا راح تساوي لي 318. تلاحظون هذا المثال مهم جدا لكم حتى تعرفون كيفية جمع أكثر من فيكتور باتجاه الواي والإكس، أو كان باتجاه الكي أيضا نفس العملية، والقوانين المهمة اللي لازم تستخدموها. نجي على مثال آخر، مثال 1/4. هنا منطيكم بارتكلز 3 كومبوننت موجود D1 D2 D3، وكل واحد بيهم باتجاه الX والY والK، وهنا بس عندي D3 اللي هو باتجاه الI والJ معناها X وY، ما عنده صفر الكومبوننت مالته بالاتجاه الK. Find the component of the result displacement and يريد محصلته، محصلة يعني مجموع هذه المتجهات، ويريد الماجنتيود اللي هو مقدارها ايش قد. من هذا كله نفهم انه انا عندي الار يساوي لي مجموع الكومبوننت اللي عندي. مثلا هناك كنت قايل A، هنا قلت D او غيركم، بس الرمز هنا تغير حتى شوية تفهمون شنو اللي صار. R يساوي D1 زائد D2 زائد D3. D1 عندي، D2 عندي، D3 عندي. هنا بس أخذت شنو؟ أخذت من عامل مشترك باتجاه ال I وباتجاه ال J وباتجاه ال K، وتلاحظون هنا كانت 0 مثل ما قلت لكم، هنا الكومبوننت 0 K. وجيت بعدين خليت المعادلات ورتبتها، مجرد انه لقيت المقدار المحصلة مالتي راح تساوي 25 I زائد 31 J زائد 7 K. طبعا هنا عن اليونت مالتها منطقة سنتيمتر. The result displacement has components اللي هي لكل وحدة من عندهم. هنا باتجاه الR باتجاه الX هو 25، باتجاه الواي 31، باتجاه الزد 7. اجي احطهم بالقانون اللي هو يقول R يساوي تحت الجذر RX تربيع زائد RY تربيع زائد RZ تربيع. عندي كل واحد منهم اخليها تحت الجذر راح يطلع لي 40 سنتيمتر. هنا انا ما رايد من هذا الاتجاه، بس رايد الماجنتيود ورايد الريزلت مالتها، فلذلك ما اروح اطبق قانون تان ثيتا واجدها. يعني مرات الزيادة تكون كالنقصان، يعني اللي دارخ الموضوع ويكتب لي اياه ويجي يطلع لي الزاوية وانا ما رايدها من عنده، فهذا الشيء خاطئ. بس حبيت اوضح ما فكرة هذا المثال. نروح على المثال 1/5. نفس الفكرة. لو تشوفون هنا انا قايل لكم انه اذا عندك مسار او واحد شخص او سيارة اتجهت باتجاه 40 كيلومتر بهذه الزاوية هي 60 درجة، ورجعت غيرت اتجاهها باتجاه من النورث اوف يست، من الشمال الى الشرق، وكل هذا الكلام انا سبق ووضحته لكم.
نيجي نعوض عنها عملية